مفاجأة جديدة من يونيون اير جروب، غسالة اي ووش. مين هيركب معانا؟ كلميني عن الراحة. هتشوفيها بعينيكي. فتحة اي ووش معمولة مخصوص من فوق علشان الظهر ما يقفش، تسحب المية على قد كمية الغسيل من غير ما اظبطها بنفسي؟ مش اوتوماتيك، اتبستي. طب والتوفير؟ بتستخدمي لها أي مسحوق عادي. لا، أجرب. دي بتعرف تغسل زينا. يس. اي ووش بتشطف وتعصر وتنشف وتوفر في المسحوق والسعر، احسبيها. ها، عندك أسئلة تانية برا المقرر؟ ولا نكرر؟ فين عادل؟ عند الغسالات. ما تسأليش إلا الستات. يونيون تك من يونيون اير جروب.